صباح النور، صباح النور يا جماعة. والله حسيلو ما قد ما باش نتكلم مش باش نوصف فرحتي ب les commentaires نتاعكم، ب les interactions، بكلامكم الحلو اللي قلتوه لي. ما كنتش نتصور بالحق اللي انا نهار اللي نرجع بعد الغياب هذاك الكل باش نلقى ناس معناها تستنى فيا وتحبني وباش تفرح لي وكل. حسيلو استناو شوية يا جماعه، مازلت الغيبة لا محالة باش نحاول نطلع عليكم هكا شوية شوية. أما السبب الحقيقي للغيابي مازلت مش باش نقول لكم عليه توا، أما أكيد باش تكون فرحتين مش فرحة بركة، إن شاء الله ربي فرح الناس الكل. حسيلو كيما تشوفوا نحنا توا هبطنا لل centre-ville، كيما تشوفوا لهنا البلاصة معناها إذا كان عندكم برشا ما جيتوش، كيما تشوفوا ما عادش فما نصابة منا ما تويكا شي باش تاخذ كعبة فطيرة هاي بر. هاي حسيلو ما خذيت فطيرتها وتويكا هانا باش نمشيو ناخذو قهوة في البرانس. كما تشوفوا النهج هذايا تتفكروا كيفاش كان قش علينا في الهند، ما تنجموش حتى تتعداو وكل قش علينا في الهند بالحق. والله محلاها تونس والله. شوف البرانس قدوة البرانس توا باش شوفوا انا ومعز لا وليكم من عندها تغزر لنا العباد تغزر لنا تقول لك شبيهم هذوما. هيا هاو البرانس هذايا اللي بدلوه باش ندخلوا نشربوا قهوة. عملت rénovation ما محلاه ولا بالحق. عملت يا البنات كيك نتاع تمر اقتصادي بنين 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 ما نحكي لكمش. جبت حاسيلو هاني جايبه في sac تمر الكيك في بالي باش نعملوا به قهوة شوية. شوفوا محلاها من فوق شوية ما هاي اشتهيت طلعت شهية الفطيره. انا من الدار ما فطرتش حاسيلو نشري فطيره. شنو ناخذ direct ولا امريكان؟ صباح الخير. واحدة كابوسان واحدة direct. كل الصفات الجميلة جمعهم يا جمالك يا جمالك، مالهم اللي لاموني وبالك يا جمالك يا جمالك، بالي راق لما انا شغلت بالك واللي انا الغامقه نتاعك انت. اي كان خديت لي الغامقه كيف ما هذه خاطر ازيد حليب وهذه ناقصه حليب. direct وكابوسان. لهنا البنات خذينا قهاوي كهو خاطر عملت انا كيك نتاع التمر ليلتها. مصلي عني بيه جاي بنين بنين يهبل. هو كيما تشوفوا عملته في les cupcakes و des moules هكايا سيليكون صغار ولفيتهم الكل في ال papier cellophane. صدقوني فكرة اقتصادية ما نصورها لكم ان شاء الله في فيديو وحدها. اقتصادية تنجموا تعطيوها لصغيراتكم يهزوها لمجه وانتم بيكم تعملوا بها قهيوه هكا في العشية تهبل. اللهم صلي على النبي. لهنا الفطيره انا غاطسه بنينه نحبها بكل ولا الكيك نتاعي ما يتعوض بحد شيء. هشوش هشوش مش normal البنات، نصوره لكم في فيديو. اقتصادي وهشوش وبنين على الاخر والله. نجي goûter قلت لكم عليه في الفيديو نتاعي انا وانا نقربع في الماعون هبطته الفيديو ذاك. حسيلو بنا مش normal البنات. نداء من عند ما قاتلكم تبعوها فرجوا في فيديوهاتها الكل. بالحق راني طول الفترة اللي أنا قصيت هي قاعدة تتصور لكم، يعني ما فاتكم حتى شيء. أما فما حاجات جديدة عندي أنا، استناوني برك. حتى أنا تليفوني معبي بجديد. شوفوا يا جماعة رجعت حلت النهج هذه بالحق عندها من أيام الثورة ما تحلتش. شوفوا محلاها خي لاصق فيا. محلاها تونس حسيلو. عندي برشا ما جيتش من النهج هذا والله بالحق فرحت على الاخر اللي déjà النهج هذاك تحل. هي الاجواء. شنو هذا؟ وتو باش نمشيو باش نرجعوا، مانيش عارفه، يا ندخلوا للاسواق rue de Commission يا اما نرجع لسوق بومنديل. البنات، فما حاجة شفتها حسيلو اتنوريها لكم. شفتها انا عند الحانوت هذاك اللي شريت من عنده وما خذيتهاش. من بعد انا ندور هكاكا في التيك توك، عرضني فيديو ورات الطفلة كيفاش تتعمل بالضبط. ان شاء الله نلقاها ونشريها وتنوريها لكم ان شاء الله في الفيديو هذه. البنات، راهو محلولة الاسواق نهار الاحد. جينا الاحد اللي قبل اللي فات، نعرفش انه احد، وقضيت من حاجات في وسط السوق النحاس، ووقتها مازلت ما رجعت، ما عينيش باش نصور، فهمتوني؟ يظهر لي ما مصوره. وتخدم راهو، اللي تحبوا تجيو تقضيو قضية نهار الاحد، كما تشوفوا الدنيا فارغه، تلقاو parking في عقلكم، تدوروا كل شيء، والنسمة توا الصباح محلاها. يجيو نهار الاحد. وهوني واحدة واحدة هنا وصلنا، واحدة واحدة وصلنا الباب بحر. ان شاء الله بركة با خاطر اليوم مزروبين شوية، ان شاء الله نخلط نصور لكم بالكدا. ما نصورش كان باش نصور لكم في وسط حانوت ولا حاجة، اللي باش نخلط حاسيلو هكا. المهم ما حبيتش نغيب عليكم خاطر بالحق والله عملتوا معايا الواجب وبزايد. فما ساعات نسمع العباد يقولوا والله محبة الناس ما تشريش بالفلوس. بالحق محبتكم ما تشريش بالفلوس والله العظيم. ما تصوروش قديش معناتها كنت على اساس مش باش نهبط حتى شيء، mais كي شفتكم قديش فرحتوا كل بالفيديو اللي فات، قلت لازم نكون معناها قد مسؤولية المحبة نتاعكم. فما قهوة ديك زاده مرة عملنا فيها petit déj، محلاها زاده البنات، تخدم هيكا غادي قبل magasin Général. وهذا باب بحر في باب المدينة. أنا مدينة أنا ريت الزين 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 يا جار الله في باب المدينة. أنا ريت الزين زين العرب والله في باب المدينة يدخل صغير يا جار الله وغمزني بعينه أو يا مغلاه زين العرب والله. هاي توا باش ندخلو من نهج Commission يا البنات. هذا اللي عنده الورد الترجي، هذا هو عنده الورد الشايح. محلاه هذا، on dirait بالحق. اي توا ولاو برشا يعملوا هكا. راه هنا زاده هو كان تحبوا عندكم تخرج اي حاجة تابعه للاحتفالات. زاده محلاه. اي حاجة تابعه للاحتفالات تلقاوها لهنا في ال Commission، في الليل وكل. هذا عنده برشا بحر، هذا حاجات مسكر. زعما وقتها حلو نسألوها عليه ما يخليش. ما نعرفش. هذايا توا عاد جو راس العام. راس العام توا ما عادش فما لا راس عام. عليه راس عام؟ لا توا احنا فلسطين ما عادش. ايه حتى كيف فلسطين راس العام حاجة اخرى. لا لا القلب ترى يجي ترى نشوف. احلاهم الشمع. ايه موديل جديد ياسر. هذا زادت تشعل هاي. هذم شو هنا فما تاج الملكة وهنا فما أناناس. حب على الحروف هنا. غزر محلاه. ما هذه فما عندكم حروف محلاهم الصغار، argent و doré. فراش. خذينا شيء صار. وهذوك موصل هذا هنا هكا ما عندكمش ارقام. هذوكم ارقام. هذه تفضل هذه محلاها مسحنا هاك wedding محلاه. الحانوت هذايا في اول rue de Commission اللي قلت لكم هذايا هاو مازال وقتها قيدو انا مازال مسكر، من بعد حل معناها يحلوا حكاية 9 هكاكا نهار الأحد. بالحق اللي يحب يمشي يقضي مخه مرتاح يمشي نهار الأحد، يشوف كل شيء في عقله، يقضي في عقله، تبديش الدنيا دزني وندزك. حاسيلو الحانوت هذايا البنات لي ما rue de Commission كل عنده هو grossiste ويبيع زاده لل particulier، vraiment عنده كل شيء كل شيء كل شيء. كان الفضة bien sûr les mais اتو تشوفوا تكملوا تفرجوا في الفيديو، موجودين عنده les plateaux اللي قلت لكم الجمعة اللي فاتت راني نلوج عليهم موجودين، الكنسترويت كل شيء كل شيء، الشمع، الحاجات نتاع l'anniversaire، الحاجات نتاع النفاس، الولادة، حاسيلو عيد ميلادات الصغار، الكركوش، اي مناسبة تخطر في بالك موجودة عنده. عنده زاده معون، عنده المبخرات، عنده décoration، عنده الشمع، عنده كل شيء. vraiment هاني حاولت انا نصور لكم شوية شوية، mais vraiment اللي صورته انا ما حتى شيء حتى شيء par rapport للي موجود. هذايا شوية هكا شوية شوية هكا نصور لكم اللي موجود. عامل quelques remises هكايا، والبنات اللي عندهم مشاريع راهو معناها من بعد يعمل كي تاخذوا معناتها بال quantité كبيرة يعمل لكم زاده remise à la caisse، فهمتوني؟ معناها اللي جماعة اللي تاخذ عبارة باش تاخذ بال gros سوم اخر. شوفوا هذوما محلاهم يا البنات قديش مضخمين، هاكا فما منهم برشا design هذايا. تفرجوا البنات في الفيديو، بالحق عنده حاجات حلوين. هذايا زاده طبق كيما اللي حبيت عليه انا. شوفوا هذا محلاه شمعة شمس ولا شنية، عنده برشا حاجات مزيانين. هاكا معناها اللي تحب تاخذ معون والا اللي تحب تلوج على les plateaux كيما اللي انا حبيت عليهم راهو تلقاو عنده برشا حاجات. هاكا تمشي لبلاصه واحدة تاخذ كل شيء. وحتى اذا كان انت مثلا ماكش fournisseur والا حاجة وتشري حاجة، تشري برشا حاجات يعملك سوم راهو في الكيسة. شوفوا محلاها هذيا ال porte-papier serviette، ال cloche هذيك زاده مزيانه. شو هذوما محلاهم les présentoirs اللي فيهم هاكا فما étage وزوز وثلاثة. donc اصحاب المشاريع واللي يحبوا معناتها يشريوا لديارهم، واللي عنده حانوت يبيع، اللي عندها تخدم مثلا décoratrice، اللي هذا مثلا شوفوا محلاه البلاتو هذاك في l'argent. L'argent ما عادش يخدموا به برشا tellement تويكا ولا ال tendance كلها doré، والله حتى l'argent مزيان ما عادش تلقاوه برشا في السوق. شوفوا محلاها زيد هذيا ال porte-bougies وكل les bougies forme de fleur، معناتها حاجة originale فهمتوني. كالبوتيك الاخر عنده هكا طويل، وهذايا هكا عنده المدورين. هذوما زيد les plateaux هكا فما الورده وفما الفراشة، فما style كالمثرد هذاك زيد هاكا موجود. الحقيقة الاسوام ما ثبتش برشا في الاسوام البنات، اما هاكا امشيو وشوفوا على عينيكم الحاجة، راهو قد ما تشوف على عينك قد ما خيرك. هذاك مثلا ب 12,000. اما وبالنسبة لل qualité راهم ماهمش الكلهم qualité vraiment حاجة طيارة على الاخر، لازمو الاستحفاظ. هذايا ال doré هذا لازمو الاستحفاظ. فما هاكا هذيك عيدكم مبروك، يظهر لي عيد اضحى مبارك كان صدقني ربي. فما حاجات هكايا رمضان كريم، فما برشا حاجات، فما ما تنشو وما تختاروا. لهنا partie نتاع les bougies، شوفوا محلاها هذا تجي في ال centre de table، هاي يظهر لي سومها 30,000. فما انواع les bougies اللي تخطر في بالكم الكل، من الكبير للصغير، اللي فيه motif، المدور، الطويل، الجويد، ال parfumé، اللي ماهوش parfumé. حاسيلو ريتو اي حاجة في les bougies انتم تخموا فيها تلقاوها عندهم، ما شاء الله كل شيء موجود تبارك الله تبارك الله. معناها تمشي لبلاصه واحدة تشري كل شيء. وهذوما البنات اللي زادا شو اسمهم هما les guirlandes lumineuses، زادا عندهم انواع واشكال. فما هذيا هاكم اللي بال pilette، وفما اللي بال brise، فما هاكا اللي يبداو معناها juste les LED هكا هاو، وفما اللي بال design نتاع رمضان كريم نتاع كور، فما هذوما نتاع الصغار هاكا، فما les boules de neige، فما اللي في ال doré، فما في ال rosé. وهوني وفات الدورة متاعنا يا البنات. الله غالب اليوم با مزروب. اليوم با مزروب، ما بتيناش برشا وما خلطتش باش نمشي نشري الحاجة اللي انا نحب عليها. ان شاء الله في فيديو اخر، وان شاء الله عجبكم الفيديو هذايا. واكتبوا لي البنات شنو تحبوا تشوفوا كي نمشي نعمل بكم دوره، شنو تحبوا نصور لكم بالضبط. يلا توا نقول لكم ان شاء الله نهاركم زين، نحبكم برشا، ونتقابلوا ان شاء الله في فيديو جديد. يلا.